اهلا وسهلا بكم، عواشر مبروكه، نتمنى بالصحة والسلامة وبالرزق وبالتيسير ان شاء الله، ونتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وخصوصا مع هذا الجو البارد، الله يرحمنا بشي شتوى ان شاء الله يا ربي. اليوم جيناكم فيديو جديد اللي هو كيكة ديال الكنافه، شوية مختلفة على الكيكات اللي تعودنا عليهم. هذه كتجي رائعة جدا شكلا ومذاقا. تتابعوا معايا المراحل والمقادير وغتشوفوا كيفاش الطريقة. اول حاجة غادي ناخذ ال moule اللي غادي نديرو فيه هاد الكيكه، غنغلفوه بالورق الطهي وغادي نحطوه. غناخذوا الزبدة، غندوبوا 100 غرام ديال الزبدة، غندوبوها مزيان حتى يتحيد من هذاك الحليب اللي فيها، وندهنوا بها الكنافه اللي فكيناها واحد شوية، حليناها، نحاولوا ما بيناش تبقى طويلة بزاف وما نقطعوهاش بزاف، بين وبين كما كتشوفوا في الصورة امامكم. غنحاولوا ندهنوا بها الكنافه كما كتشوفوا امامكم، باش بغيناها منين نسرحوها في ال moule ونديروا عليها الكيك تجينا مقرمله، ما تجيناش معجنه. هاد الزبدة هذا هو علاش خصنا نديروا هاد الزبدة من الاول هكا بهاد الطريقة، كتعطينا واحد القرميله. ملي غادي تجربوا ان شاء الله هاد الكيكه وتصاوبوها غادي تعرفوا كيفاش شنو علاش درنا لها هاد الطريقة هكا بالزبده. غندهنوها مزيان، نحاولوا ندخلوها فيها، ونعاودوا نشدوا ال moule حتى هو ونكبوا فيه شوية الزبدة وندهن ونحاولوا ندوزوها فيه كامل. انا هنا غنخدم غير بيديا، عادي، لان باش ندوزو الزبدة في هذوك الجناب كاملين، بغيناها تعطينا واحد القرميله، وهذيك الزبدة كتقرمل الكنافه، لان هذاك هو اللي كيعاونها فاش كتجي مقرمله. كما كتعرفوا تقدري ديري اما الزبدة وتقدري ديري السمن المذوب اللي متوفر عندك، اما السمن المذوب اما الزبدة 100 غرام. كنحاولوا نديروها بهذا الشكل هكا، نستفوها في ال moule ديال الكيك في الجناب. غنبداو بالجناب هما الاولين كما كتشوفوا قدامكم، وكنبقاو في نفس الوقت كما كنستفوها كنفكوها شوية باش يدخل فيها داك الزبدة اللي ذوبنا، تعطينا هذيك التقرميله. علاش كنفكوها شوية حتى نبقاو حتى كنكملوا بهذا الشكل هكا اللي كتشوفوا. الزبدة اللي بقات لينا كبيناها في الوسط، ها هي كما شفتوا بشوية بشوية حتى كملنا التستيفه ديال الجناب ديال ال moule، واللي بقى درناه سرحناه في الوسط، غطينا غلفنا ال moule كامل بهذاك الكنافه. غناخذوا الطحانه، غنجيبوا كاس ديال الكركاع اللي حمرناه واحد شوية وهرمشناه كما شفتوا. غنجيبوا 7 ديال التمرات، 7 ديال التمرات، نص كاس ديال الزبيب، كما قلت لكم كاس ديال الكركاع اللي حمرناه شوية في الفران، 7 ديال التمرات، نص كاس ديال الزبيب، وغنطحنوهم مزيان حتى كيوليو بهذا الشكل اللي غادي تشوفوا امامكم على شكل عجين. هذاك التمر راه كيتعجن دغيا، ها هما كما شفتوا. دابا غناخذوا واحد الزلافه غنديروا فيها رشه ديال الملحة، هي الاولى غنبداو بها دائما شوية الملحة، كاس ديال دانون مسوس اللي خديت انا هنايا على حسب، لانني دايرة التمر حلو والزبيب حلو، هذاك الشيء باش درت بحسابها خدينا دانون مسوس باش يعود، هي ما غاديش تجي حلوة بزاف ولكن من الاحسن دانون مسوس. غناخذوا 2 ديال الساشيات ديال ال vanille، انا هنايا درت ال vanille كتير بيناها باش يعطينا المذاق، يعزز لينا المذاق ديال التمر والزبيب والكركاع، ما يجي غالب على هذيك الحرورية ديال شوية الكركاع، كتجي فيه واحد الحرورية، داكشي باش درت ال vanille كتير. غنزيد عليهم كاس ديال سنيده، العبار اللي كاس باش عبرت اننا هنايا كاس ديال العنبه، كاس ديال سنيده اللي زدنا. غندير 3 ديال البيضات هنايا، غنهرسو بوحده بوحده وغادي نضيفوهم، 3 ديال البيضات اللي غادي نديرو هنايا. هاد الكيكه بصراحة كتجي زوينة ورائعة، نتمنى تجربوها، راه كتجي واحد لا شكلا ولا مذاقا، مغاير، شكل مغاير شوية، وكتجي راقية وهمويه في الحطه، كتجي ديال النهار الكبير. صراحة تنتمنى تجربوها وتنال اعجابكم، فعلا تجي زوينة بزاف بزاف، وحتى في المذاق ديالها كيجي رائع. صدقوني غادي تجربوها غادي توليو مدمنين على هاد الكيكه، دائما خاصكم ديروها. انا كما شفتوا جبت انا غير ال fouet، ما غاديش نخدم لا طراب كهربائي لا والو، غير ال fouet غادي نخدم بها هاد الكيكه. كاس ديال الزيت حتى هو غادي نضيفوه في الاخر بعد ما خدمنا البيض مع السنيده ال vanille وشوية ديال الملحة. غنزيدو هنايا 2 كيسان ديال الدقيق، الطحين اللي درت انايا هنايا درت طحين ال force، غنزيدو 2 كيسان اللي غنديرو. هذاك الكاس هو قياس كاس ديال العنبه في العبار، بحال القياس ديال كاس العنبه، هذا الكاس هو كيعطينا هذاك العبار. 2 كيسان ديال الطحين غادي نخلطهم بشوية بشوية. غادي نخلطهم حتى يمتزجوا مع بعضياتهم، وغنجيب داك الكركاع اللي طحنت هو التمر والزبيب. دائما التمر الا بغينا نديرو بالفرد 5 7 9 بحال هكا. الا دوبلتي الكمية ديال هاد المقادير اللي غديري، مثلا بغيتي كمية كثيرة عندك الناس سميتو، كتقدري ديري بالفرد. التمر دائما ديريه بالفرد كيجي مزيان. غنجيبو هنايا 3 ديال الخمارات حمرين هما اللي غادي نحتاجو ليهم لهاد الكيكه هادي. غنديروهم بوحده بوحده وغنخلطوا المزيج في نفس الوقت. راه الفران شعلناه في هاد المرحلة هادي، دابا شعلنا الفران درناه على 200 درجه حتى يسخن مزيان. ومني غادي نحطو فيه الكيكه غادي نحاولوا نقصوا، نجيبوها 180، نديروا الحرارة 180، غنشعلو غير التحتاني حتى كطيب وكتنفخ، عاد كنديروا الفوقاني وتحمر مزيان كما كتشوفوا. هاني دابا خلطت الخماره الزا وجوج كيسان ديال الطحين هما اللي كدونا مع هذاك الخليط. صافي راه تعقدات لينا الكيكه ها هي كما كتشوفوا قدامكم. كنقولها وكنعاودها دائما، كنكرر نفس الهضرة باش بالنسبة للمبتدئات يفهموا اي حاجة اللي درنا في هاد الوصفات البسيطة اللي كنشاركوا معكم. نجيبوا ال moule ها هو كما شفتوا قدامكم اللي درنا فيه هذاك الكنافه، وغنكبوا هذاك الخليط ديال الكيكه في هذاك على الكنافه، وغندخلوها الفران مده ديال الطياب 40 دقيقة، درجه 180. تتحمر من التحت مزيان حتى كيبان لك الجناب ديال هذيك الكنافه بدات اللون الذهبي ديالها تنفخات طلعت من الجناب، عاد كديريها الفوقاني باش كتحمر وكيجي فيها واحد اللون رائع. هاني دابا درتها في الفران كما قلت لكم، درجه الحرارة غنقصوها ملي يسخن. الشكل النهائي هو هذا ديالها، هي جبناها كتجي رائعة لا شكلا ولا مذاقا. الصراحة صدقوني هاد الكيكه كتجي غزاله بزاف بزاف. شوية ديال العسل باش غندهنها من الفوق، تقريبا واحد المعلقة ولا جوج معالق ديال العسل، ماشي ما تكثريش العسل، ما تكبيش، شوية تعطينا واحد اللمعان من الفوق. وغادي نزينوها بشوية ديال الكركاع اللي حمرناه حتى هو في الفران. كنمشي معنا غير بشوية لانها باقا سخونة، ولا الا صوبت بالجربه بهذاك الدهين غادي يطير لينا داك الفوقاني. لا مي بشوية بشوية ملي كتكون سخونة دغيا كيتسلق فيها العسل. جبنا شوية ديال الكركاع ها هو زينا به. التزيين كيبقى دائما لكم اختياري كما كنقول لكم دائما. نتمنى تجربوها وتنال اعجابكم وتبارطاجيوها مع احبابكم وتدعمونا باللايكات. وشكرا بزاف بزاف على التعليقات ديالكم اللي دائما كتدعمونا بها، وكنعاودوا نحاولوا دائما نبحثوا على الجديد. شكرا جزيلا. لاي استفسار او تعليق او شي حاجة تراسلونا في القناة ديالنا كما العادة، ونتمنوا تجربوا هذه الوصفة. وشكرا جزيلا.